كوماندوز بحري أنيق أطلق على نفسه لقب قرصان الجمهورية. شارك في العديد من الانقلابات، وتزوج 7 مرات، وأب ل8 أطفال على الأقل. بدأ حياته المهنية في الكونغو، وأنهاها بسلسلة من الانقلابات في جزر القمر. عمل في خدمة شاه إيران، وساهم في تدريب القوات اليمنية. خدم تحت إمرة الاستخبارات البريطانية ووكالة الاستخبارات الأمريكية في أنغولا، كما كان يدير إمبراطورية اقتصادية كبيرة لتهريب السلاح. كلب الحرب، المروع الأخير، صانع الانقلابات، وزعيم المرتزقة في إفريقيا. ألقاب اكتسبها صاحب الاسم الوهمي بوب دينار على مدى عقود. فكيف بدأ حياته وكيف انتهى به الحال؟ ولد بوب دينار واسمه الحقيقي جيلبرت بورغود يوم 7 أبريل نيسان عام 1929 بمدينة بوردو جنوب فرنسا. خدم في القوات البحرية الفرنسية في أوائل الخمسينات، ودخل الشرطة الاستعمارية في الجزائر والمغرب قبل الاستقلال، ثم انتقل إلى إفريقيا في الستينيات وعرض نفسه كبندقية للإيجار. اشتهر بكفاءته وصرامته في تدريب قواته البدائية، وكان من بين مرتزقة ما بعد الاستعمار المعروفين باسم لي آفرو أو الرهيبون. ساعدت خبرته العسكرية ومهارته التنظيمية في تطوير سمعته. كان جزءا من فريق الكوموندوس الذي قام في عام 1963 بإنقاذ المدنيين المحاصرين من قبل المتمردين في مقاطعة كاتانغا البلجيكية في الكونغو. شكلت الغارة أساس فيلم ذا وايلد جيس، وساعدت على ترسيخ سمعة دينار كمقاتل لا يعرف الخوف. في نفس العام عمل مع المخابرات البريطانية في اليمن ضمن الجيش الملكي، ثم استأنف القتال سنة 1975 إلى جانب حركة يونيتا في أنغولا المدعومة من الدول الغربية. خلال العقود التالية يعتقد أنه قاتل في نيجيريا وبنين وزائير قبل مشاركته الطويلة الأمد في جزر القمر. سعيد مصطفى محجوب. في عام 1977 تم توظيف بوب دينار ومرتزقته من قبل فرنسا للمساعدة في الإطاحة برئيس جزر القمر المعلن حديثا أحمد عبد الله، وذلك انتقاما لإعلانه الاستقلال عن فرنسا ووضع مكانه الرئيس علي صويلحي. ونجح دينار بالمهمة. بعد 3 سنوات عاد دينار وأطاح بالرئيس الصويلحي وساهم في مصرعه، ليرجع الرئيس القمري السابق عبد الله إلى منصبه، والذي عينه رئيسا للحرس الرئاسي المكون من 600 جندي قمري يقوم بتدريبهم بعض الأوروبيين وعلى رأسهم دينار، الذي اعتنق الإسلام واتخذ اسم سعيد مصطفى محجوب، وأقام تحالفا استراتيجيا مع جنوب إفريقيا، وانتقل للعيش في إحدى جزر القمر حيث أقام مزرعة ضخمة، وتزوج من سيدة قمرية هي زوجته السادسة. وبعد ذلك تم ترحيل بوب دينار إلى جنوب إفريقيا، وذلك من طرف حكومة الرئيس القمري حينها سعيد محمد جوهر. عام 1989 أطاح دينار وبعض مرتزقته بجوهر ليحل محله الرئيس محمد تقي عبد الكريم، ثم ارتحل دينار ومرتزقته إلى فرنسا، ومنعه محمد تقي عبد الكريم من العودة إلى جزر القمر. بعد 5 سنوات توفي تقي عبد الكريم بشكل مفاجئ، مما جعل أصابع الاتهام تمتد نحو بوب دينار. أصيب دينار خلال حياته 4 مرات بجروح بالغة، كانت إحداها في الكونغو حيث فقد أحد أطرافه، وأخرى كانت رصاصة في الرأس في أنغولا. كان دينار جزءا مهما من لعبة الشطرنج التي أديرت خلال الحرب الباردة، إلا أنه لم يعمل لدولة بعينها، لكنه أجاب ذات مرة عن سؤال عما إذا تلقى ضوءا أخضر من باريس في عملياته بالقول: ليس بالضبط، تلقيت ضوءا أصفر فقط. وفي عام 2006 عرض للمحاكمة في فرنسا لمحاولته الانقلابية الأخيرة الفاشلة في جزر القمر، وحكم عليه بالسجن 5 سنوات مع وقف التنفيذ.
وصفه محاميه إيلي حاتم في آخر جلسة استماع له بأنه كان كبش فداء الجمهورية، لكن وبسبب إصابته بمرض الزهايمر لم يسجن، وتوفي في 13 من أكتوبر عام 2007. فهل سمعت عن بوب دينار من قبل؟ أخبرنا ماذا تعرف عنه في التعليقات.